اهلا وسهلا خوتي وخواتاتي والامهات الغاليين، اغلى متتبعين عالم ام مروان. كدايرين؟ بخير. نتمنى la vidéo ديال اليوم تلقاكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال وتكونوا ناشطا ماشطا كما القاعده. الخوت، بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. خرجنا الوليدات خرجه بسيطة خفيفة ديال الناس الدراوش، وليدات الشعب. كما كنقول لكم ديما، راه سر السعادة هي البساطه. الانسان يكون بسيط غيكون بخير وعلى خير. قلت علاش لا، انا ما كنتش عواله نصور، وقلت علاش لا ما نشاركش مع الاخوات ديالي. وكفكره بنادم يهز الوليدات وغير جو، راه ماشي بالضرورة تمشي بلايص اللي هما غاليين ولا تخسري واحد الثمن اللي هي غالي. راه سير على قدك كما كنقولوا يواتيك. هنا ديال المريصه ديال دار بوعزه الاخوات، كما كتشوفوا غنية عن التعريف. شي نهار الا مشيت ليها في الصباح على حساب الحوت نصور معكم داخل فيها ان شاء الله بقينا في الحياه. وهنا الاخوات جبنا دوره في جهة البحر، ومشينا خدينا الوليدات الغدا، ووصال قالت والو نتغداو في البحر، صافي دينا من البحر. تابعوا معايا الفيديو حتى النهاية وما تشوفين. وكاينه واحد الوصفة للعشاء ولا الغدا خفا زربا في التالي تاع الفيديو ملي غنمشيو للدار. وما تدوزوش الفيديو بصباعكم ولا ديروا ليه التخطي. ايوا انتم الاخوات خرجنا نغديو الدراري برا. قالت وصال بغات نتغدى في البحر. مشى شوالين باباهم جابهم من البحر. ايوا سمحوا لنا اللي توحم كما القاعدة تسمح لينا. تبارك الله البحر عامر. لا شكرا على واجب. مروان فين كيلعب كره هو الدراري. سمعوا لاله الزغرات اش دايرة، نسات راسها وكتلعب وكتزغرت. وصال ينعم عليك الله بنيتي، اش كدير؟ ها مروان راه كيلعب الكره، لقى الدراري عندهم الكره راه خدام شاد ماتش. دخلات لك الرملة مشعكه، شوف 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 كدايره، شوف كاملة مشعكه، شوف شوف شوف. اجي نصاوب لك، اجي. اشنو؟ واو برافو وصال. غادا جيت المو غادا باقا كتزغرت، قال غادا عند مروان عرفت. صراحة واخا البرد الجو شوية دافي وتبارك الله البحر عامر. انتم الاخوات راه ما نساكمش الزوج ديالي، عالم ام مروان يا اختي في الرملة وفي البحر. انتم ها هي عالم ام مروان. ترى الزوج ديالي فنان صافي. هنا الاخوات شادين الطريق غادي نرجعوا في حالتنا للدار. كما كتشوفوا تبارك الله بانت لي هاد الاراضي خضراء ما شاء الله، هادشي ولا صبات حياة الارض سبحان الله العظيم. وقلت علاش لا ما يسقيوش المتابعين ديالي عويناتهم معايا في الخضوريه، وقلت ندير لكم هاد الفيديو واخا غير صغيور. وهنا غنمشيو للدار، دوزنا نهار زوين، لعبوا الدراري، نشطوا، بدلوا الجو كيف ما كان الحال، والنفسية ارتاحت. واصلا كما كنعرفوا البحر راه كيريح النفس بزاف والله العظيم. وكنتمنى يكون الفيديو كان خفيف ظريف على قلوبكم، ونتمنى تتابعوا هاد الوجبة اللي غندير لكم خفا زربا. وديروا لي تعاليق زوينين بحالكم اللي يحفزوني ويزيدوا يشجعوني على العطاء. واحد الفيديو خفيف ظريف. خفان زربان، كغاطا ديال الشيفرول والصدر ديال الدجاج بواحد la sauce اللي غزاله. تابعوا الفيديو وما تمشيو فين. وما نسيتش معاه شليضه ديال خيزو محكوك والليمون معروفة محبوبه المغاربة وماينيضه. وتابعوا الفيديو حتى النهاية وما تمشيو فين. واللي اول مرة يشوف قناتي فعل زر الجرس باش يبقى يوصلك الجديد، وما تنساوش واحد like وتعليق زوين. الحباب ديالي نموت فيكم انا. يلا تابعوا الفيديو على بركة الله. هنا الاخوات غندوزو باش نسلقوا الشفرة هو الاول اللي نقيناه وغسلناه بشوية الخل مزيان، ودرت هنا الماء ودرت فيه شوية الملحة، وغادي نحط فيه الشفرة ديالي باش يتسلق. وما تديوش على الكاسرونه مع كنسلق فيه وداك الشيء راه بدات تكحال. وكما كنعرفوا راه سيدنا رمضان على الابواب، ثاني ضروري من الحكة ديال المواعن. بحال تقولوا ما الا ما حكيناش المواعن وما خملناش في ال départ ديال رمضان ما دايرش لينا الصيام. باش ما كان تتخلوا لي في التعليق الاخوات شكون حتى هي اللي في ال départ ديال رمضان حكى المواعن والتسياق والتخمال والتصبين، وثاني في الاخر ديال رمضان وكاك. سمحوا لي راني كنصور بيد وشاده وكنخدم بيد، كنصافي كنشوف حتى كنتلفت كنلقى راسي بعدت عليكم، بعدت على الكاسرونه. صافي غنخليهم الاخوات يتسلق هنايا ونرجعوا مورا السليق. وهنا البنات غنحك شوية خيزو كما كتشوفوا رانا حكيت، بقات لي غير وحده مع كنصور غير راسي ما كاينش مروان وهذيك ال ring light خاسرة ليا واحد اللعيبة مابقاتش كتشد لي التليفون كطيحوا ليا وخايفة على تليفوني. هذاك الشيء علاش غنحكو ندير له شوية تاع الليمون، بدينا نتفكروا ريحه رمضان واجواء سيدنا رمضان. الاخوات من بعد ما سلقت الشيفلور وخليته تقطر مزيان من الماء، درتو في هادو تاع الطين اللي بغا يديرو في ديال الزاج ولا يديرو فاش ما بغاو اللي متوفر ليه. وهنا خديت شوية ديال الصدر تاع الدجاج كما كتشوفوا معايا، شحرته مع بصيله شوية الربيع شوية الثومه والعطريه بزار سكينجبير ملح خرقو معرك، شحرته مزيان. وهنايا الاخوات درت جوج بيضات قريصه ديال الملح شوية الابزار والربيع مقطع، غادي نطربهم مزيان وغنزيد عليهم جوج كيسان ديال الحليب. وغير سمحوا لي راني مع خدامه غير راسي بيد وكنصور بيد، هذاك الشيء علاش. هنا الاخوات عاد راسي راه سجلت نسيت ما سجلتش، درت داك الدجاج اللي شفتو بقى منو غير هاد الشويه هذا، راه درتو هنا الوسط هو كيبان لكم، حكيت عليه الفرماج احمر. دابا غادي نسقيه بهاد الحليب والبيض اللي وجدنا هنا. غنسقيه بهاد الطريقة هادي. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال الشيفرول والصدر تاع الدجاج. غندخلو دابا الفران ونتلاقاو ملي يطيب ان شاء الله. وكانوا هادو هما الطويجنات ديالنا ديال الشيفلور والصدر تاع الدجاج بهذيك la sauce اللي صاوبت بعد ما خرجتهم من الفران، راهم محروقين غير محمرين بزاف. وهنا خيزو اللي حكيت معاكم درت له العصير تاع الليمون والماينيضه. وكانت هذه هي عشيوتنا، اولا انا درتها عشاء، نتوما تقدروا ديروها غدا عشاء. هيدو معاكم شوية غير قبلوا على التصوير، تبقى سخونة الا خرجت في الفران الاخوات، ما نعاودش لكم على ريحه طالعه منها واو. بسم الله. ونعاودش لكم غير هي سخونة بنينه بنينه الاخوات، جربوا الطريقة وصدقوني كلشي غيولي ياكل لكم الشفرول في الدار. وهنا غنقول لكم فيديونا سالا، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. فيديو كان خفيف ظريف معدود الدقائق كما القاعدة. يلا bye bye عليكم.